اريدكم تعذرون، اني بهاي الفترة كلش مشغولة، فما قدرت اسوي ليزر شعر ايدي. هلو يا حلوين، شلونكم؟ اليوم راح نتذوق سوا البيتزا اللي بالخضروات من UK Pizza. اول شي اكو صوصات، طبعا احنا راح نفتحهن حتى نشوف طعمهن شلون ويا البيتزا. okay، تمام، راح ناخذ قطعة هسه ونجرب طعمها سوا. نغمسها بالصوص اكيد. okay، نشوف طعمها شلون. كلش كلش طيبة. يا يما، هسه خلينا نجرب والله طن زيتونة. okay، اريد قطعة جديدة هسه، طيبة كلش ما شبعت منها. يلا حبايب.